سبحان الله والحمد لله ولا إله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi Rabbil Alameen wa salatu wa salam ya Rasul al-Kareem. Dear respected brothers and sisters and eminent scholars, I meet you all with the universal greeting of Islam, which is peace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today here in Abu Dhabi, Imams Online have the distinct privilege and honor to meet one of the most influential and prominent Islamic personalities in the world today, Sheikh Abdullah bin Bayyah. What would be your message to young Muslims in the UK who are considering travelling to Iraq and Syria to help the Muslims in that region? بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الرحمة وعلى آله وصحبه وسلم. رسالتي أبدأها بأن أدعو الله لهم أن يهدينا ويهديهم، وأدعوهم إلى أن يتعلموا أحكام الشريعة، فإذا كانوا يريدون جهادا فعليهم أن يتعلموا أحكام الجهاد. هل هذا جهاد صحيح أو ليس بجهاد؟ هل هو قتال بين المسلمين يقتل بعضهم بعضا ويسفك الدماء المعصومة؟ الأحكام التي وردت في الشريعة لها شروط وأسباب وموانع، فهل يمكن أن يصلي الإنسان في مكان فيه نجاسة؟ صلاته ليست صحيحة، لأن شرط الصلاة أن يكون على طهارة. هل يمكن أن يقاتل الشخص يقاتل لغير أسباب شرعية وليصل إلى نتائج مشروعة؟ فهو قتال في مبدئه ليس صحيحا، وفي نتائجه ليس مقبولا. فأنا أدعوهم فقط إلى التحاكم على الشرع، فهذا ليس جهادا بالمعنى الشرعي، هو حرب عبثية عدمية بين المسلمين، وبين يقتل فيها البريء ويقتل فيها الطفل وتقتل فيها المرأة. هل هذا هو نقاء الروح؟ عليهم أن يجاهدوا الجهاد المشروع، أن يقوموا ببر والديهم. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ففيهما فجاهد، والمجاهد من جاهد نفسه في طاعة الله، حديث آخر. فليعملوا بطاعة الله، ليتعلموا القرآن، ليعمروا المساجد، ليبنوا المدارس، ليزرعوا الأرض، ليعينوا الضعاف. هذا هو الجهاد بالنسبة لهم، هذا هو الجهاد. فأنا أنصحهم بأن يتقوا الله، وأقول لهم كلمة قالها الإمام أحمد: لا تسفكوا دماءكم ودماء المسلمين معكم، وانظروا في عاقبة أمركم واصبروا. هذا هو الذي آمرهم به، وهو الذي يظهر لي، لا مصلحة لي. أنا فقط أرى أن هذا هو الأفضل وهو الحق، وأخاف عليهم من أن يهلكوا بلا فائدة. هذا الذي أختاره لنفسي، أختاره لأولادي، وأختاره لهم. Can I ask you also, what would you say about the legitimacy of the so-called caliphate or the Islamic State mentioned by ISIL?
how would you describe the legitimacy of this organization within the Islamic context? ما هي الخلافة؟ الخلافة عبارة عن نظام حكم يقوم لتدبير شؤون الدين والدنيا. هذا النظام يقوم ببيعة أهل الحل والعقد، هو عبارة عن حكومة منتخبة. لكن كيف تقوم حكومة؟ لا بد لها من أرض، لا بد لها من شعب، لا بد لها من سلطان، لا بد لها من قضاء. الخلافة أن تقوم على الدم هذه ليست خلافة. يجب دائما أن نحكم الشرع ونحكم العقل. هذا الوقت وقت حروب، فلا يجوز أن تقوم دولة أو تسفك الدماء من أجل فكرة خلافة. خلافة هي عبارة عن اتحاد بين المسلمين، وكل الأمبراطوريات تقوم في ظروف معينة، ليست هي من أحكام العقائد، هي من أحكام الفروع، لأنها تتعلق بتدبير شؤون الناس. كيف تدبر شؤون الناس لتقتلهم؟ هذا ليس صحيحا. احفظوا الدماء أولا والأموال والأعراض، وبعد ذلك فإذا اتفق أهل بلد أو بلدين على أن يتحدوا فلا مانع من ذلك. المسلمون بعد سقوط الخلافة أنشأوا منظمة التعاون الإسلامي ليتعاونوا فيما بينهم. كانت تقوم حروب مثل الحرب في أمريكا لتوحيد أمريكا. وفي هذا العصر فإن وسائل القتال المدمرة يجب أن لا نستعملها لنصل إلى هدف، حتى ولو كان نبيلا، فإن الوسائل التي تستعمل ليست نبيلة، ووسائل الخير يجب أن تكون خيرة. فلا يمكن لأحد أن يكره الآخر، هو قتال في قتال. فأنا لا أرى أدعو هؤلاء إلى أن يتقوا الله سبحانه وتعالى وأن يكفوا عن دماء المسلمين وغير المسلمين أيضا، لأن الدماء معصومة، كل الدماء معصومة إلا بحقها. What is the primary objective of Muslims who want to practice their faith in the UK? Are Muslims obliged to partake in jihad in their countries if they cannot travel to Syria? أنا قلت إن هذا ليس بجهاد. الجهاد هو فعل الخيرات وترك المنكرات. المسلمون في بريطانيا ينطبق عليهم حديث فديك: يا فديك أقم الصلاة وآتي الزكاة واهجر السوء واسكن من أرض قومك حيث شئت. بريطانيا أرض أمان، أرض لكل السكان، هم مواطنون، فعليهم أن يسعوا للخير وأن يحافظوا على دينهم وأن يعلموا أولادهم، يعلموهم الدين والمحبة وليس الكراهية. هذا ليس في مصلحة الإسلام والمسلمين ولا في مصلحة التعايش بين البريطانيين. يجب أن يتعايشوا معهم تعايشا سلميا. What should Muslims in the UK focus on, specifically the youth? Should their priority be follow Britons or follow the Muslims overseas? هو أولويات الإنسان هو حيث يعيش، وبالتالي عليهم أن يحافظوا على دينهم وأن يكونوا مواطنين جيدين في بريطانيا. مواطن جيد لا يخاف منه الناس. المسلم من سلم الناس من لسانه ويده، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. هل المواطن الجيد هو الذي يخوف الناس؟ هذا ليس صحيحا. عليهم أن يكونوا مثال للإسلام الطيب. المسلم من سلم الناس من لسانه ويده، والحديث ورد بعبارة الناس. هناك رواية أخرى من سلم المسلمون، هناك عبارة من سلم الناس من لسانه ويده.
فالذي يشتم الناس ويقتل الناس هذا ليس بمسلم جيد. Does Islam preach to Muslims that they need to give Bayyah or allegiance to ISIL or Baghdadi? What does Islam have to say about this issue? أنا لا أعتقد في هذا كما قلت له. أنا أعتقد أن من يكون العالم الآن متغير، العالم أصبح مثل قرية واحدة، فعليهم أن يعيشوا دينهم في المكان الذي يعيشون فيه، وأن لا يجلبوا الخوف والرعب للناس ويشوهوا صورة الإسلام. أليس صحيحا هذا؟ عليهم أن يتعلموا الدين، أن يتعلموا الحب، وأن يتعلموا الرحمة والرأفة، عليهم أن يتعلموا قيم الإسلام، وأن يسألوا العلماء وكبار السن، بدلا من يتصرفوا هكذا تصرفا عشوائيا يجلب عليهم الشر ويجلبه على البلد الذي يعيشون فيه، ويضر بالإسلام والمسلمين وبالسكان الآمنين. Young Muslims at the moment feel very frustrated about the challenges that the Muslim world is facing, and specifically they have a concern about what's happening in Palestine and what's happening in Jerusalem. What would be your message to those people? أنا أعتقد أن الاضطرابات هذه لن تحرر فلسطين. يعني المسلم عليه أن يكون عاقلا، أن يبحث عن نتائج إيجابية. فأعتقد أن الاضطرابات وقتل شخص هنا وقتل شخص هنا لن يحرر فلسطين. البرلمان البريطاني صوت على الاعتراف بدولة فلسطين، هذا جيد. لماذا لا نتحرك في هذا الاتجاه ونقوم بالدعوة في بريطانيا لصالح الفلسطينيين؟ أما الأعمال العشوائية هذه لا تنفع، تضر أكثر مما تنفع. هذه مواقع التجربة، عليهم أن يجربوا، أن ينظروا في العالم. مهما كان الإنسان محبطا عليه أن يكون عاقلا، ألا ينتحر، ألا يقتل نفسه. Last question. We know that Islam is a religion of peace and unity. So what damage do you think ISIL is doing to Muslim communities around the world? هو هذه الفترة هي فترة قلقة. يعني لا يمكن أن نحاكم الإسلام بناء على فترة من الزمن قلقة. هذه الفترة مع الأسف فيها حروب وفيها فتن وفيها احتراب بين المسلمين أنفسهم، وبالتالي فهي فترة لا يمكن أن يحاكم الإسلام من خلالها. فنقول لداعش وغير داعش أن يتقوا الله سبحانه وتعالى، وأن يعملوا بقوله تعالى: ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة، أن يكفوا أيديهم ويقيموا الصلاة. فأنا لا أرى نتائج لهذه الحرب إلا هلاك الأنفس ودمار العمران والممتلكات، وفي النهاية هذا لا يحقق مقصدا شرعيا، أن يتجند العالم ليضرب بلاد المسلمين. لماذا نتسبب في هذا؟ علينا أن نبحث عن وسائل أخرى. إذا كانت هناك مظالم علينا أن نبحث عن وسائل لإزالة المظالم. أما أن نظن أننا يمكن أن نغزو العالم، هذا ضرره سيكون كبيرا جدا. ونعتقد أن على القادة الدينيين أن ينصحوا والعلماء أن يشرحوا موقف الإسلام من الفتن. هذه الفتن ليست مشروعة. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في آخر خطبه في حجة الوداع: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض، يكفره ثم يضرب عنقه. هذا النبي صلى الله عليه وسلم حذر من هذا تحذيرا شديدا، وقال: ويحكم أو ويلكم لا ترجعوا بعدي كفارا. كلمة قوية، لأنه كان يرى ما سيكون بعد ذلك، فحذر تحذيرا شديدا من هذه الحروب التي لا تفرق بين كبير ولا صغير ولا امرأة ولا صبي، فهي تدمر ولا تعمر.
Sheikh bin Bayyah, this weekend you've been focused on bringing together some global Muslim and non-Muslim personalities to talk about tackling religious violent extremism. Today's declaration with the forum and the religions of peace, what do you wish to achieve by this new declaration today? هو نصيحة وتربية. نحن نريد أن نعلم الناس، أن نفقهها، أن نبصرها بالخير. هذا مطموحنا. نحن لسنا ضد أحد، نحن أناس رجال دين، ليست لدينا أسلحة. نحن سلاحنا فقط أن نقول للناس الخير، أن ندعو الناس إلى التوقف عن الجنون. عليهم أن يكونوا عقلاء، عليهم يبحثوا عن الخير، عليهم يبحثوا عن المصالح. ونرى أن هذا هو الدين، هو الدين المستقيم، وليس تخريب الذي لا فائدة منه ولا نتيجة.